Assalamu alaikum. On a droit à les fonctions quadratiques. Les fonctions quadratiques. Qui sont les fonctions quadratiques. Il y a la formule des fonctions quadratiques. Il y a ax أس 2 زائد bx زائد c. يعني حدود من الدرجة الثانية بولينوم دو دوزيام دوغري. عدد نضرب في x أس 2 زائد عدد نضرب في x زائد عدد a و b و c. a و b c عبارة عن دي نومبر غيالي. يكونوا واحد فيهم كيساوي زيرو مثلا تقدر تكون c كتساوي زيرو تقدر تكون b تكون كتساوي زيرو ولكن a ما كتساوي زيرو حيت a ما كتساوي زيرو زيرو في x أس 2 إذا مشات هذه غتولي عندك b x زائد c حدودي من الدرجة الأولى. حنا لي فونكسيون كوادراتيك شنو هما لي فونكسيون كوادراتيك؟ حدودية من الدرجة الثانية. هادشي علاش a ما خاصهاش تكون كتساوي زيرو يعني a و b و c عبارة عن أعداد. نديرو ليتود كومبليت اللي هي وحيده فوق ما تكون عندك الا فهمتيها فوق ما تكون عندك فونكسيون كوادراتيك بولينوم دو دوزيام دوغري نفس ليتود دائما نفس ليتود. اذا لا فونكسيون اللي عندي هي شنو اللي غادي نخدموا عليها هي اف دو اكس ايكال 3 اكس او كاري موان اكس بلس 2. شحال هو العدد ا؟ العدد ا هو 3. شحال هو العدد بي؟ بي هو اللي مضروب في اكس هو ناقص 1 ناقص 1 ماشي اكس. اعداد ما فيهمش اكس. العدد ا هو 3 العدد بي هو ناقص 1 العدد سي هو 2. اذا هذه لا فونكسيون اللي غادي نخدموا عليها. اذا اول شيء ديتيرميني لونسومبل دو ديفينيسيون. مجموعه التعريف ديال هذه الداله هذه هي ار. اذا نديرو ار اذا هي ار كامله. مجموعه التعريف هي من المولافين حتى بلس الانفيني. بغينا نكتبوها على الشكل مجال. علاش هي ار كامله؟ علاش هي ار كامله؟ حيت فونكسيون بولينوم. جميع لي فونكسيون بولينوم كيف ما بغات تكون هاد لا فونكسيون دو دوغري 3 دو دوغري 4 دو دوغري 1 يعني لي فونكسيون بولينوم كاملين مجموعه التعريف ديالها هي ار. ما معنى مجموعه التعريف ديالها هي ار؟ يعني جميع الاعداد عندها الصوره في الداله اف. اي عدد خديتيه وعوضتيه في الصوره في الداله اف غادي تلقى عنده صوره. اذا نقدروا نقولوا هنا كا اف est une fonction polynôme. Justification. Alors, f c'est une fonction polynôme. Okay. Deuxièmement, calculer le taux de variation de f. Le taux de variation de t de f. De t de f, t de f c'est rappelé tout, il y a f de x moins f de y sur x moins y. قاعدة f de x moins f de y sur x moins y. Ou là f de a moins f de b sur a moins b. Ou là f de x1 moins f de x2 sur x1 moins x2. باش ما بغيتي الرموز اللي تخدم بهم تخدم بهم ما كاينش مشكل عليه. اذا f de x انا خدمت في x و y f de x moins f de y sur x moins y. شحال هي f de x؟ f de x هي 3x au carré moins x plus 2 moins شحال هي f de y؟ f de y هي 3y أس 2 ناقص y زائد 2 بين قوسين. أهم شيء ما ننساش لي بارونتيز. هذا هو أهم شيء. لي بارونتيز ما ننساوش. هاد لي بارونتيز هذيك f de x entre parenthèses ناقص f de y هذيك f de y نديرو entre parenthèses. إذا sur x moins y égal نحيد لي بارونتيز. إذا 3x au carré 3x au carré moins x plus 2 moins 3y au carré plus y moins 2. Mais كي تدخل ناقص على لي بارونتيز كتبدل الإشارة sur x moins y égal. إذا 3 نجيب العناصر المتشابهة لي زيليمون اللي هما سيميلار اللي هما ايدونتيك كيتشابهوا ماشي ايدونتيك كيتشابهوا نقربوا بعضياتهم بويسكو الجمع تبادلي. اذا 3x او كاري نجيبها مع ناقص 3y او كاري نجيبها مع الاشاره ديالو بعدا. اذا 3x او كاري نجيبها حدا ناقص 3y او كاري. اذا 3x او كاري موان 3y او كاري. هنا بلس 2 مع موان 2 مشاو عددان متقابلات. موان x شوف العدد كنقرا بالاشاره ديالو الحاجه كنقرا بالاشاره ديالها موان x plus y balance sur x moins y égal. دابا كل عنصرين متشابهين نعملهم
بحال دابا 3x au carré moins 3y au carré. باش كنعمل بهذاك اللي مضروب في x أس 2، هذاك اللي مضروب في الاولاني. بحال دابا هي x أس 2 باش شنو عندي هنا 3 باش مضروبه، انا نعمل ب 3 اذا 3 بحال القوس، اذا بقات x أس 2 وهذاك موان y أس 2 بس. نشوف لي دوز اليمون الاخرين اللي متشابهين، موان x بلس y. شكون هو الاولاني؟ هو موان x. فاش مضروبه موان x؟ مضروبه في ناقص واحد، مضروبه في ناقص واحد. اذا انا نعمل بناقص واحد، انا نعمل بالناقص، انا نعمل بالناقص. اذا انا ندير ناقص بحال القوس، شنو بقات ليا؟ بقات في x موان y. يعني كل جوج كنعملهم، جوج هاد جوج كنعملهم، كل جوج متشابهين كنعملهم سور x موان y. هكا x أس 2 ناقص y أس 2 ديما كتكون عندنا يعني متطابقه هامه. x أس 2 ناقص y أس 2 هي x ناقص y في x زائد y. اذا هي 3 عامل x ناقص y عامل x زائد y، وهذه غادي تبقى عندي هي اذا ناقص x ناقص y سور x موان y. هكا دابا بانت لي x ناقص y نقدر نعمل بها الفوق. عندك تقول لي نختزل x ناقص y مع x ناقص y، ما يمكنلكش تختزل اصلا، خاصك تنعمل الفوق عاد نقدر نختزل. ما كنختزل في شي كسر تيكون عندي التعميل الفوق والتعميل لتحت، عاد ممكن نختزل. في اتونسيون اذا نعمل الفوق x ناقص y. شنو بقات؟ نعمل في x ناقص y في هذا، بقات 3 مضروبه في x زائد y. شنو بقات من هذا؟ بقات بحال عندي واحد هنا، بحال كاينه واحد، بقات ناقص واحد سور x موان y. فينالمون شنو بقات عندي؟ اذا انا دابا نختزل x ناقص y مع x ناقص y، بقات عندي معمل للفوق. اذا شنو بقات لي؟ بقات لي هاد البعد، اذا بقات لي 3 عامل x زائد y ناقص 1. فوالا لو طو دو فارياسيون. لو طو دو فارياسيون ديما فين باش كنعرفوا سالينا الحساب ديالو هو ملي كتختزل x ناقص y مع x ناقص y. اين فوا تختزل تمكنتي تختزل x ناقص y مع x ناقص y صافي سي بون، راك ساليتي لي زيتاب. اوكي ساليتي لي زيتاب. اذا فوالا سي لو طو دو فارياسيون. اوكي اذا نديرو داكشي اللي كنوصلوا ليه نديروه هنا. اذا عندي دي لو اف سي 1 سي لا كيسيون 1. Question 2a, حسبنا P de f. Donc هنا هي 3 x plus y moins 1. إذا هذا هو لو طو دو f اللي وصلنا ليه، حتى نحتاجو لي ريزولطا في لي كيسيون كي فيان. إذا هنا T de f هي 3. كاينة طريقة باش نوصل بحال فونكسيون كوادراتيك، بحال لي فونكسيون كوادراتيك كانت عندنا واحد لا ميثود باش كنعرفوا الريزولطا اللي غادي نوصلوا لها. كذلك لي فونكسيون اوموغرافيك كانت عندنا واحد لا ميثود باش كنعرفوا الريزولطا اللي غادي نوصلوا لها في لو طو دو فارياسيون. كذلك لي فونكسيون كوادراتيك كاينه اون ميثود. شنو هي تي دو اف؟ شنو هي تي دو اف؟ هو العدد ا، العدد اللي كاين مضروب في اكس وسيكان، العدد ا 3 مضروبه في اكس زائد y. ديما كاينه هاد اكس زائد y زائد العدد بي. شحال هو العدد بي؟ هو ناقص واحد. اذا ناقص واحد، اذا ندير تي دو اف. فوالا سي تي دو اف هي اللي لقينا. اوكي نديرو اكزومبل اخر. مثلا كانت عندي ان دو اكس كتساوي جوج اكس اس 2 ناقص 5 اكس مزائد 5 اكس ناقص واحد. شحال هي تي دو اف؟ ملي غادي دير الكالكول شحال تلقى تي دو اف؟ هو العدد ا اللي هو جوج عامل اكس زائد y زائد العدد بي. شكون هو العدد بي؟ هو زائد 5. اذا هذا هو تي دو اف. الا مشيتي حسبتيه درتي الكالكول ديالك غتوصل هاد الريزولطا. اذا تي دو اف بصفه عامه هو ا عامل اكس زائد بي اكس زائد y عاد زائد بي. قاعده ا هو العدد اللي مضروب في اكس اس 2 عامل اكس زائد y زائد بي. بي هو العدد اللي مضروب في اكس. اوكي اذا كنحسب تي دو اف. Voilà, c'est notre f. B, étudier les variations de f sur les intervalles. Deux intervalles là. Moins l'infini 1 sur 6. كذلك 1 sur 6 plus l'infini. Il y a deux intervalles.
بحال دابا مجموعه التعريف هنا شنو هي مجموعه التعريف ديال الداله الحدوديه هي ار كامله. دابا لا فونكسيون اف ماشي توجور كرواسونت على ار كامله ماشي توجور ديكرواسونت على ار كامله، لا، هاد ار كتقسم على جوج طروفات، جوج مجالات. شنو هو المجال الاول؟ هو مون انفيني حتى لواحد على 6، والمجال الثاني مستمر من 1 على 6 حتى بلس انفيني. اذا هاد ار مقسم على جوج طروف، اوكي، جوج مجالات. اذا غادي نمشي ندرس لا فارياسيون دو اف على هذا المجال، تقدر تكون كرواسونت تقدر تكون ديكرواسونت، وعاوتاني نمشي ندرس على هذا المجال تقدر تكون كرواسونت تقدر تكون ديكرواسونت، قد يكون كرواسونت جوج ديكرواسونت جوج، لا حنا غادي نشوفو كيفاش غادي يخرج داكشي، اوكي. خاصك تسول راسك تقول منين جاب هاد 1 سور 6، هاد 1 سور 6 من بعد غادي نقول لك منين جاب هاد 1 سور 6. دابا نمشيو نديرو لا فارياسيون دو اف سور لي دو انترفال كيما درنا في لي فونكسيون كوادراتيك، اوكي، في لي فيديو ديال لي فونكسيون كوادراتيك اوموغرافيك. شنو غادي نمشي ندير باش نلقى لا فارياسيون دو اف سور لانترفال مون انفيني 1 سور 6؟ غنمشي ناخذ تي دو اف لو طو دو فارياسيون معدل التغير، نمشي ندرس الاشاره ديالو، ندير لو لونكادغمون ديالو واش هو كبر من زيرو ولا هو صغر من زيرو على هذا المجال. الا كان تي دو اف اكبر من الصفر على ذاك المجال، اذا اف راها كرواسونت على ذاك المجال. ولا كانت تي دو اف نيجاتيف على هذا المجال، الوغ اف الي ديكرواسونت على هذا المجال. يعني على حساب لو سين ديال تي دو اف، واش هو بوزيتيف واش هو نيجاتيف. كان بوزيتيف الداله راها كرواسونت، كان نيجاتيف الداله راها ديكرواسونت، اوكي. اذا نمشيو نشوفوا لو بروميير انترفال، اذا 2 بي. اذا سور الانترفال موان انفيني 1 سور 6. اذا ناخذ المجاهيل ديالنا دائما نفس لا ميثود نفس الطريقه، ناخذ المجاهيل ديالنا حيت تي دو اف سيكري اون فونكسيون دو اكس اي واي، ناخذ المجاهيل ديالنا في هذا المجال. اذا اكس ابارتيان موان انفيني 1 سور 6 et y appartient alors c'est-à-dire x كاين في هذا المجال يعني x inférieur ou égal، حيت هنا داخل المجال فيرمي x inférieur ou égal 1 sur 6 et la même chose y inférieur ou égal 1 sur 6. شنو نمشي ندير؟ كنشوف تي دو اف شنو فيها؟ فيها x مجهول x زائد مجهول y. اذا نجمع x مع y خاص x زائد y، بحال كنكون تي دو اف. هاد تي دو اف كنصنعو كنكون صافي كنكون. اذا x زائد y، اذا هي x هي y نجمعهم. اذا جمعت x مع y نجمع هذا مع هذا، اذا الاصغر تساوي حتى عندي الاصغر تساوي 1 sur 6 بلس 1 sur 6. شنو معنيتها هذه؟ نجمع عندي اذا x زائد y أصغر 1 sur 6 plus 1 sur 6 هي 2 sur 6، عندهم نفس المقام 2 sur 6. très bien. شحال هي 2 sur 6؟ هي 1 sur 3 إلا اختزلت. x زائد y هي 1 sur 3. سي بيان، أنا صوبت x زائد y، نزيد نستمر، نزيد نكون تي دو اف. x زائد y فاش نضربها؟ نضربها في 3. إذا نضرب في 3 من هنا نضرب في 3 من هنا، 3 بوزيتيف. إذا ضربت في عدد موجب من كلا الطرفين ما تبدلش لينيغاليتي، ولكن إلا ضربت في عدد سالب راه كتبدل لينيغاليتي. ديما انت دير اتونسيون. نضرب في عدد، هذا العدد اللي نضرب فيه هو 3 بوزيتيف. اذا نضرب في 3 من هنا وتعالى نضرب هذا في 3 ولات عندي 3 عامل ل x زائد y اصغر او تساوي 1 على 3 في 3 هي 3 على 3 اللي كتساوي 1. دابا شنو نزيد ناقص 1 من كلا الطرفين. إذا كاين عندي 3 عامل x زائد y نزيد بها ناقص 1 أصغر من 1 ناقص 1. إذا ولات عندي 3 عامل x زائد y ناقص 1 أصغر من 1 ناقص 1 هي 0. شكون هو هذا اللي كونت؟ شنو هو هذا اللي كونا؟ هو تي دو اف. إذا تي دو اف لقيناها أصغر من 0. إذا كي دايره الدالة اف على هذا المجال مون انفيني 1 sur 6 elle est décroissante. alors f est décroissante sur l'intervalle moins l'infini 1 sur 6. إذا كان بأن الدالة f elle est décroissante sur l'intervalle moins l'infini 1 sur 6. إذا le premier intervalle حنا صوبناه. إذا نكتبو هنا f
décroissant sur moins l'infini 1 sur 6. Comme résultat, nous savons l'autre intervalle. Nous savons l'autre intervalle, on va le dire dans la prochaine vidéo.